Hi guys، كيفكم اليوم؟ الفيديو عبارة عن جولة في المنزل الجديد، فيلا نبدأ. طبعا هذه الخدامة ما يخصني فيها، والحين مثل ما تشوفون انا رتبت وحطيت، فمثل ما تشوفون الام والابو نايمين والبنت تذاكر. خلينا نعق من ايدها وتراويكم جولة البيت. وطبعا هذا منو ما يعرفه، اللي نحطه برا، ما ادري شو اسمه، المهم كرسي بني ما ادري شو هذا. بدال الراديو يحطون هذا احلى. Okay، طبعا انا اتابع سلامة Games، فعشان كذا حط لي يعني قلب، ما اعرف ليش، اي كلام. المهم مثل ما تشوفون هذا يطفي ويرجع مثل نار، يطلع شي ريحة، وهذه الماكينة تطلع صوت. سلامة يا سلامة، سلامة يا سلامة. طبعا مثل ما تشوفون من المعكرونة، أغراض جديدة. أظن الحين لازم نعيق هذا لأنه ما يصلح للاستخدام. طبعا اللي ما يعرف اسمي، اللي في رب نسيت، هي في هيدبول 2، بخبركم في الفيديو اللي بعد. طبعا انا ما احب الصوت ازعاج. Okay، ومن هنا احط الخبز وال corn flakes والجبن. يا سلام، يتلنا الجولة الحين على الثلاجة. 1 2 3. طبعا انا مو بوايد احبه لانه بس شي واحد زيادة. كوب، يا ربي انت، يا ربي شو هالصوت بالضبط؟ اوه، هذا العصير تشربون لا ينتهي تاريخه ولا شو اسمه يخلص، لازم 24 ساعة موجود. فننتقل الجولة اللي بعدها. طبعا نسيت اخبركم مني الديتول، خلاص. وهذا مال هذا ما ادري شو كيف استخدمه، وهذا بعد مال الارضية ما ادري كيف حاط. ومني مثل ما تشوفون خبرتكم عنه اللي هو السباجيتي. سباجيتي انا اسميه الاندومي لاني مو بالنوعية اللي وايد احب السباجيتي. طبعا ها حمام، مقعد ما ادري شو اقول، نسيت اسمه، وهالفرش، وهذا المعجون، هذا مزيل عرق، اقصد هذا مزيل عرق، هذا للجو مثل ما تعرفون، استشوار، مشط. والاخير والونيس هو اللي ما ادري ايش اسمه، نسيت، هي صابون، صابون، صابون الزبالة. وها طبعا هذا من الغرف. طبعا هذا خزانة الأم الأبو، وردة أول شي، وردة وملابس وكاب ونظارة وشنطة الأم وشي يعني. وها بعد مثل الشي فيه مني فوق نمر وملابس، عطر، نسيت أخبركم إني عطر فيه داخل. Okay، ما نتفجع. Okay، عطر وكل شي، هذا اللي يحطونه على الراس. طبعا أنا وايد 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 من النوعية اللي أحب ألعاب شي ترفيه، أكثر وحدة بالبيت كله. وهذا مثل ما تعرفون مثل قنفة بس على الأرض اللي بخليها تدرس عليه، وهالسرير الكبير. وبس جي كان هالفيديو، like و share و subscribe و bye.